بسم الله الرحمن الرحيم। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। سالم من لالبوري المتعلم للصف الخامس من العربي فليلقي خطبته على الموضوع المحدد الإسلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين سيدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. رئيس الحفلة المبجل وأساتذتي الكرام وإخواني الأعزة، إن الله تعالى قد أتاح لي الفرصة القيمة لإلقاء الكلمات بين أيديكم على العنوان الإسلام، فألتمس منكم أن تصغوا إلى كلماتي بآذانكم. إخواني البررة، فإن الله تعالى قد تجلت حكمته بإتمام نعمته وتكميل دينه وشريعته على آخر نبيه وحبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم، وبعثه بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق وسراجا منيرا ورحمة للعالمين منيرا للسبل وهاديا للكل، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وبين للناس ما نزل إليهم وفتح لهم كل كبير وصغير بأقواله الصائرة المباركة وسيرته الأطرة النيرة بأسوته الحسنة الكاملة. فالله عز وجل جعل رسوله خاتم النبيين وشريعته خاتمة الشرائع، فقال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فهذا هو الإسلام، الدين الكامل الحنيف العميق الواسع المشرق المنير الأصيل المستقل المكافح المناضل الشامل لجميع نواحي الحياة البشرية بجامعيتها واعتدالها وأصولها ونواميسها. فهذا هو الإسلام، دين محمد عليه الصلاة والسلام خاتم النبيين وإمام المرسلين، فهو الذي أسس قوائمه وجعله متينا رزينا. وهذا هو الإسلام، إسلام محمد صلى الله عليه وسلم. فهذا هو الإسلام في الحقيقة، إسلام القرآن وإسلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإسلام صحابته رضي الله عنهم، وأخذ عنهم السلف الصالحون وتوارثوه جيلا عن جيل إلى يومنا هذا. لا إسلام المشرق ولا إسلام الغرب، لا إسلام المتعمدين الغالين، بل إسلام أمة الوسط الذي تتوسط بين الأمم ولها دور في العالم. وهذا هو الإسلام، مفخرة للعرب والعجم وفلاح للإنسانية، وهذا هو الفوز المبين. واختار الله العرب لحمل رسالة هذا الإسلام، فلا عز لهم إلا بالإسلام، وهم حواري النبوة الصادقة الخاتمة. قال الشيخ الإمام أبو الحسن الندوي في أحد حواره مع الصحفيين: إذا كان العرب اليوم يملكون النفط هو هدية الأرض إلى الأرض، فإنهم يملكون ما هو أعز وأغلى وأعلى منه، ألا وهو الإيمان، هو هدية السماء وهدايته إلى الأرض. ولذلك فإن حبي وشرفي بالعرب لا يخرج أبدا من منظور قوم ضيق أو عربية بادية، إنما يخرج من مشكاة النور التي حباهم الله تعالى بها، واختص أرضهم ولغتهم بالرسالة الخاتمة والكتاب الخاتم، وعليهم أن يرتفعوا إلى هذا الأفق المظلم من جديد ليفكروا للدنيا كلها بدلا من أن يفكروا لأنفسهم. ولقد صدق شاعر الإسلام الكبير الدكتور محمد إقبال حين قال: لا عجب إذا انقضت لي النجوم وخضعت لي الأفلاك والكواكب، فقد ربطت نفسي
نفسي بركاب سيد الخلق العظيم الذي لا يأكل نجمه ولا يعقل جده، إمام الرسل البصير بالسبل الذي وضعت قدمه الحسباء فأصبح إثميا يتحد به السعداء. ومن للعرب أشرف وأغلى من ذلك؟ كلا ألف مرة كلا. وكذلك كتب الشيخ رحمه الله تعالى وصية للأعراب فقال: لو جمع لي العرب في صعيد واحد واستطعت أن أوجه إليهم خطابا تسمعه آذانهم وتعيه قلوبهم لقلت لهم: أيها السادة، إن الإسلام الذي جاء به سيدنا محمد العربي صلى الله عليه وسلم هو منبع حياتكم، ومن أفقه طلع صبحكم الصادق، وأن النبي صلى الله عليه وسلم هو مصدر شرفكم وسبب ذكركم، وكل خير جاءكم، بل وكل خير جاء العالم، فإنما هو عن طريقه وعلى يديه. أبى الله أن تتشرفوا إلا بانتسابكم إليه وتمسككم إليه وتمسكتم بأديانه والاطلاع برسالته والاستماتة في سبيل دينه، ولا راد لقضاء الله ولا تبديل لكلمات الله. إن العالم العربي بحر بلا ماء كبحر العروض، حتى يتخذ سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم إماما وقائدا بحياته وجهاده، وينهض برسالة الإسلام كما نهض في العهد الأول. أيها السادة، من مهلكات هذا العصر أن الإسلام ينسب إلى البلاد وإلى الأفكار والقوميات. هذا إسلام أوروبا، وهذا إسلام أمريكا، وهذا إسلام الغرب، وهذا إسلام ليبرالي، وهذا إسلام إرهابي، وكل ذلك في الحقيقة مكر وبهاء. وأقول لكم بكل صراحة أن الإسلام هو إسلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد البشرية، فيه عقيدة وعبادة وسلوك واجتماع، وكل ذلك يلمح في أصل صورة، فهذا ثابت لا يتغير كامل لا يتجزأ. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. فلا بد لنا أن نرجع إلى أصلنا وندعو إلى هذه الحقيقة، ونكون خير من مثل الإسلام الحقيقي الخالد الذي هو هدي للناس ورحمة للإنسانية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.